صباح الخير غيلاس، ça va خويا؟ لاباس؟ bien. واش كاين les secteurs اليوم disponibles غيلاس؟ وكاين بير مراد رايس. OK، واش حتعطيني اليوم؟ نخرجوا بير مراد رايس. OK، y a pas de souci. السلام عليكم، امين معاشو، livreur ياليدين. Les débuts تاعي انا في ياليدين، كنت étudiant، كنت نحوس على خدمه، alors جيت لياليدين اللي الخدمة تاعها me permet باش نétudie، je fais mes études ونخدم. انا من عندي saumon، تبان لازم تليفرا هي الاولى. هذه urgent classique. اه، en urgence هذه. نوض صباح ربي، نروح l'agent اوبس باش نرفد السلعه، يعطيني السلعه، نعطيلو الدراهم تاع البارح اللي خدمتهم، je vais faire mes récoltes. من عندك 20 colis و 3 classiques. OK. دوك انا نعيطو ل deuxième client، نشوفو ولا يريبوندي ولا ما يريبونديش، بالكم dérangé. Allô, oui, bonjour monsieur. Oui, monsieur, c'est service de livraison, on vous appelle pour une livraison. جاتك الله يبارك، على la montre هذيك؟ على une montre جاتك Constantine، oui monsieur. Très bien. Oui. وقتاش ليفريوها لي؟ Si vous êtes disponible نجيبوها لك دوكا مسيو. هيا OK، y a pas de souci monsieur، غير نوصلو نعاودو نعيطو لك. Merci à vous، صحة مسيو، صح. دوكا هاد ال client راهو répondا لنا، دوكا نروحو له حنايا، دوكا نشوفو كاش نروحو نعطولو le colis، يعطينا دراهم، يفيريفيه بلي راهو bien emballé bien، ومن بعد نليفريوه له وتخلص ال procédure تاع livraison. كي نليفريو له نروحو حنايا les tentatives تاعنا.